روحك ما يهمها اعتقاد الله عز وجل يقول هو أهل التقوى، هو أهل التقوى وأهل المغفرة. الله عز وجل ذكر بعدها وأهل المغفرة. لماذا؟ لأن المتقي مهما بلغ من تقواه لابد أن يخطئ، لأن المتقي غير معصوم، لأن الله عز وجل أخبر أن المتقين يمسهم طائف من الشيطان. يقول ربي إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. قال الله عز وجل في سورة آل عمران وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ما هي صفاتهم؟ الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة، من أجل ذلك قال وأهل المغفرة لهؤلاء الذين فعلوا الفاحشة وهم من أهل التقوى. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.